الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله باسمه المبتدئ رب الآخرة والأولى، لا غاية له ولا منتهى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ لا إله إلا هو العلي العظيم. عظيم الآلاء دائم النعماء، قاهر الأعداء قادر على ما يشاء، عطوف على خلقه برزقه، معروف بلطفه، عالم في ملكه، عادل في حكمه، الرحمن الرحيم، رحيم الرحماء، عليم العلماء، حكيم الحكماء، بصير البصراء، نصير النصراء، صاحب الأنبياء، معين الأولياء، سبحانه قادر على ما يشاء، سبحانه الملك القدوس ذي العرش المجيد، فعال لما يريد، رب الأرباب ومسبب الأسباب، فاتح الأبواب، قادر غير مقدور عليه، قاهر غير مقهور، علام الغيوب، عالم يوم الحشر والنشور، إله الآلهة، جامع الناس ليوم الواقعة، إن ربنا لغفور رحيم، شكور حليم، والحمد لله رب العالمين، الملك الرحمن الرحيم، الأول القديم ذي العرش العظيم،
السقيم ويغفر للخاطئين ويعفو عن العاصين ويحب الصالحين وينجي المؤمنين ويستر كثير العطايا ساتر الغيوم شكور حليم عالم في الحدود وفي كل محمود ومجدود ومنبت الزرع والأشجار ومدبر غني عن الخلائق مقسم الأرزاق علام الغيوب مذهب الهموم والأحزان إلهي وحفيف الأشجار ودوي الماء إلهي أنت الذي تعلم الأسرار لأنك غاية المنسوب يوم الحشر والنشور إلهي أنت الذي تغفر لي خطيئتي وتقضي حاجتي أستجب لكم وقولك الحق وأنت لا تخلف الميعاد ووعدك صدق تنجي اللهم من الهم والكرب والضيق والشدة والذل والجنون والبرص والجذام مكروم ومظلوم ومظلوم ومطرود إلهي أنت تحفظني من جميع الآفات في الدنيا والآخرة وأهوالها وأحزانها إلهي لا تفضحني على رؤوس الأشهادِ
سبحانه بكرة وأصيلا، سبحانه لا ضد له ولا ند له ولا وصيف له ولا كيف له ولا نظير له ولا وزير له ولا شريك له. أسألك بعزتك واعتزازك يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم. أسألك أن تؤتيني ما رجوت منك وتكرمني بعفوك وتغفر لي خطيئتي، إنك على كل شيء قدير. اللهم وأن تولني بحفظ القرآن والعلم وتخلط بإمادتي ولحمي، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين أبدا، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ذي الجلال والإكرام. وأشهد أن كل معبود ممن دون عرشك إلى منتهى قرار أرضك باطل، دون وجهك الكريم آمنت بك وحدك لا شريك لك. أسألك أن تفرج همي وغمي وأن تؤدي عني أمانتي وديني وتشفي أمراضي وتردني إلى عادتك الحسنى وترزقني وتفرج همي وكل سوء ومكروه، إنك ذو الفضل العظيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبطاعتك عن معصيتك وبرضاك عن سخطك. إلهي خلقتني وظلمت نفسي وارتكبت المعاصي وأنا مقر بذنبي، يا رب اغفر لي ذنوبي كلها
وفرج عني كل سوء ومكروه، وفرج عني كل كرب يا ذا الجلال والإكرام، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان من هو بالجلال متوحد وبالتوحيد وبالمعروف موصوف، وبالصفة عن الإنسان رب، وبالربوبية قاهر، وبالقهر للعلم جبار، وبالجبروت حكيم، وبالحكمة رحيم، وبالحكم والعلم رؤوف. سبحانه عما يقول الظالمون علوا كبيرا، تخشع له السماء والأرضون من بواطنها، ومن يوحدونه فوق عرشه. أشهد الله أن ما فيها ربا غيره، لا سريع الحزام أحكم الحاكمين، جلت عظمته وعظم شأنه، ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله وإليه المصير. يا محمد يا علي يا فاطمة يا حسن يا حسين، يا مهدي المنتظر جل الله فرجه وسهل الله مخرجه. اللهم اجعلنا من أنصاره وأودائه والمقاتلين تحت لوائه صلوات الله عليهم أجمعين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، والحمد